السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل ميني بانكيك الموز بطريقة كتير سهلة، وعجينة بانكيك جدا ناجحة، كتير حتعجبكم وتعجب عائلتكم إن شاء الله. مكوناتنا هن كوب من الدقيق أو الطحين، نصف كوب من الحليب السائل، ملعقتين كبار من السكر، ملعقتين كبار زيت نباتي، نص ملعقة صغيرة سكر الفانيليا، ملعقتين صغار ممسوحين مش مليانين من البيكنج باودر، بيضة بحرارة الغرفة. وللموز بيلزملنا تقريبا 4 قطع موز حجم وسط، ممكن تحتاجوا أكتر ممكن أقل، لازم يكونوا مستويين بس ما كتير مستويين حتى ينمسكوا معنا جوا الخليط. بدنا نضيف للوعاء الحليب، البيض، الزيت، السكر وسكر الفانيليا. بدنا نخلطهم بس مجرد ما يمتزج البيض مع المكونات نرجع نضيف البيكنج باودر عليهم. والبيكنج باودر مثل ما قلنا ما تخلوها مليانة، خلوها عادية ملعقة ممسوحة، للجرام بتكون تقريبا 10 جرام. وهلأ بدنا نضيف كوب الدقيق اللي عنا أو الطحين، بدنا نخلطهم سوا، ما بدنا نشد كتير بالخفق، بدنا بس يمتزجوا سوا وما يكون عنا تكتلات. إذا حسيتوا إنه كمية الطحين طلعت أكتر من اللازم وطلع شوي ناشف أو تقيل القوام، رخوا بشوية مي ملعقة ما كمية كبيرة حتى يصير بهيدا القوام. لازم يكون عنا هيك، لا كتير خفيف ولا كتير تقيل. بعد ما خلصنا خليط البانكيك هلأ بدنا نقطع الموز بهيدا الشكل، ما بدنا القطع كتير تكون سميكة، بدنا اياها بهالسماكة كرمال بس نحطها على المقلاية ويتحمل البانكيك من الجهتين. كمان الموز من جوا يصير قوامه دايب وخفيف كتير، ما بدنا اياها سميكة حتى ما يطلع قوامها سميك بالبانكيك. بنفس الوقت ما بدنا اياها كتير رقيقة حتى ما تفرط معنا احنا عم نمسكها ونغمسها بالخليط، يعني هيك سماكة تعتبر ممتازة. وهلأ بعد ما قطعت الموز حنقل خليط البانكيك لوعاء يكون واسع أكتر حتى أتحكم بسهولة بتغميس الموز جوا الخليط. يعني أي صحن للأكل موجود عندكم شوية غميق بينفع بإنكم تحطوا فيه خليط البانكيك. هلأ بدنا نحمي مقلاية، منبلش تحمية على نار وسط مش قوية، إذا قوية بتحمى دغري وما بتكون حميانة فعليا، على نار وسط حتى نلاقيها حميت منيح. بعدين منضيف الزبدة، ما منضيف الزبدة من البداية لأنه بتحترق عنا، بس تصير حامية منيح منضيف الزبدة. وكمان مهم جدا بس نضيف الزبدة بنمسحها دغري للمقلاية حتى تتوزع بشكل منيح، ودغري بنبلش نحط قطع البانكيك عليها، والنار بنعدلها، ما بدنا النار تكون كتير قوية ويصيروا دغري ياخدوا لون وما يكونوا اخدين القوام. النار بدها تكون وسط، نحن دغري بنحس اذا هي عم تستوي بسرعة اكتر من اللازم او عم تطول اكتر من اللازم، ساعتها بنعدل الحرارة. بس نحسها نشفت من تحت وبلشت تنشف شوي من فوق ويبين علينا انه الطرف بلشوا ياخدوا لون، ساعتها فينا نقلبها ونخلي الجهة التانية كمان تاخد لون. بأي ملائق بالمطبخ موجودين عنا للطبخ نستعملهم لنقدر نشيل الموز بهيدا الشكل، كل ما كان أرفع كل ما أفضل، نتحكم بسهولة بأنه نشيل قطع الموز. طبعا إذا ما متوفر عنا فينا نستعمل أي أداة تانية، فينا نستعمل شوكتين حتى نشيل الموز من خليط البانكيك وننقله على المقلاية. بعد ما نشفوا عندي القطع من تحت واخدوا لون، ببين عليكم انه هن اخدوا لون على الاطراف، بتصيروا بتقلبون بتتركون على الجانب التاني حتى ينشفوا كمان وياخدوا لون. وهلا بشكل اوضح على المقلاية تنشوف كيف عم نحط القطع بهيدا الشكل، مثل ما شايفين من تحت بينوا انه اخدوا لون، هون صار فيني اقلبهم بسهولة. كل قطعة ما بتاخد أكتر من دقيقة أو دقيقتين على المقلاية، المهم النار ما تكون كتير قوية ولا تكون كتير خفيفة، خلوا النار وسط وعدلوها حسب الحاجة. وهيك منكمل حتى نخلص كل القطع اللي عنا ودغري منقدمهم مباشرة هن وسخنين. وهيك صاروا جاهزين عنا ميني بانكيك الموز بشكل كتير حلو بطعم كتير طيب، مثل ما شايفين اخدين تحميرة على الجهتين، قوام كتير حلو والحجم كتير كمان حلو للتقديم، طعم رائع كتير حيعجبكن، كتير خفيفة بالتم والعجينة كتير ناجحة. دوبت نوتيلا وعم زين فيها، وطبعا اذا ما بدكم تحطوها بالكيس فيكم تذوبوا النوتيلا وبالملعقة تعملوا كمان نفس هيدا الشكل فوق البانكيك. وفوق النوتيلا ححط شوية فستق حلبي، طبعا انتو بتزينوا باللي بدكم اياه. وصفة جدا مناسبة ورائعة، بس عبالكن شي حلو وطيب بنفس الوقت، تعملوها لإلكن ولعائلتكن ولضيوفكن.
قوامها كثير حلو وعجينة جدا ناجحة. جربوها واعطوني رأيكم فيها، كثير حتعجبكم إن شاء الله. وهيك القطعة من جوا الموز دايب عنا وقوامه كتير رائع. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. صحتين وهنا.